أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة القارعة ما القارعة ما القارعة القارعة ما القارعة القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدراك ما القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش